ايوا تا انا دابا سولتوني قلت لكم عمي الغول داهم، عمي الغول. عارفين عمي الغول؟ كتعرفوه؟ والله الا ايام الغول هاينه والمهراز. ايوا كتسولوا على وليداتي، الله يخليهم ليا وربي يحفظهم. ملي كترشق الامي الغول وعمتي الغولة كيجيو يطيروهم لي. كيطيرهم عمي الغول بمساعدة عمتي الغولة. ايوا كنبقى انايا كتشاشا ما ديما ندير، وهادشي اللي قسم الله. واحد العرس هنايا الموسيقى تبارك الله. منين بلادي؟ بلاد اختي من فاس، انا فاسيه الاصل، والاصل ديال الجذور ديالي ادريسيه، جذور. حنا كنضحكوا وصافي. انا غنبدا معكم في الصحيح، الصحيح اخوتي، الصحيح هو اللي تنقول لكم، هما وليداتي الله يخليهم ليا، اللهم لك الحمد، راهم غير صغار دابا يكبروا ان شاء الله، ما يكون غير الخير. هاد الحياة هادي كيعطينا ربي غير فيها الخير، غير الانسان ما خصوش يوقفها على راسو بيديه، الواحد يجتهد يخدم على راسو، يحاول يفرح راسو، يحاول يتلاقى مع الناس، يتلاقى مع العائلة، ما يبقاش رابط يديه ولا يبقى هكا مربع وجالس كيتسنى. المهم كيتسنى الخير يجيه غير هكاك، ما يمكنش، خصو تيجتهد. اي واحد كيجيه الرزق ولا كيجي الخير بالاجتهاد. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، الحمد لله. راه كنقول لكم انا كنتحرك شوية باش كنقضي الاغراض ديالي، ما جيت نديها في اليوتيوب مشاهده، انا ما عنديش طالعه خليه فاش كتطلع لي. المهم وهكاك الحمد لله وشكرا، وكنتعاون شوية باليوتيوب ونساعدها، ودعيو معاها بالتيسير يا رب. نشوف الغول ولا غوله داو البطولة. الغول ولا غوله داو البطولة، الغول ولا غوله داو البطولة. قلت الحياة. واش نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. غنطلب منكم المتابعين ديالي ندعيو مع واحد، مرات عمي ماتت من طقطق السلام عليكم وكيجيبها، يعني اي دار بحال بعد من 300 دار 300 قطعه ديال الطعام هادشي، يعني واحد ندعيو مع مرات عمي بالرحمة مسكين. وما تنسينيش انا الام ديالك، راه خصك ساعة ساعة تصوني عليا تقولي ماما فين راكي، ونتلاقاو انا وياك ان شاء الله. على ما يدير سيدي ربي الخير، على ما شاء الله يفك سراحك يا بنتي ان شاء الله، وتكوني حره دراسك. وداك الساعات حبيبتي مازال مربوطة دابا، هي ما عندنا ما نديرو، لحقاش ما الله يدير شي تاويل الخير. هادشي اللي كاين. كنشكر جميع.